السيد وزير الأشغال العامة والسيد وزير السكن والسيد وزير الري، من اليوم رغم أن شيء يصرى في دوار أنتم مسؤولين كذلك. Il faut fixer des normes techniques، واللي يعطي صفقة من غير هاد les normes techniques راكم عارفين وين يروح. رانا نشوفوا كلنا طريق تندار اليوم طيح عليها النوم من على 3 شهور ما بقاتش طريق. ويفضل المواطن يا ريت يقول كان خليتوها لي piste، بالاقل كنت نجم نمشي فيها، نعاني ولكن نمشي. دوك حفره هنا وحفره هنا وحفره هنا، لان les matériaux utilisés، المواد المستعملة مغشوشه، والرقابه التقنية ما كانش. Une route كيما هذه شوفها تهرات، نمشي لل laboratoire ناخذ عينه نلقى باللي الكودرون اللي استعملوه غير مطابق للمقاييس، ال gravier اللي استعملوه غير مطابق للمراحل، les fondations تاع الطريق un petit carottage، ويبين لك باللي كل شيء كذب في كذب.